وبتبدأ حكايتنا في صباح ضبابي كده في عزبة ثرومبي. قصر فيكتوري ضخم وشكله بيقول إنه معمول مخصوص عشان الناس تتقتل فيه على الميراث. وجوه القصر بنشوف الشغالة وهي بتجهز صينية الفطار ومعاها مج قهوة بيلخص شخصية صاحب البيت كلها في كلمتين. بس لما بتطلع أوضة المكتب اللي في السطوح بتلاقي هارلان ثرومبي ميت ورقبته مدبوحة، وواضح كده ان صاحب العيد ميلاد ليلته ما كانتش احسن حاجة، ومن كتر الصدمة الصينية بتقع من ايدها وهي مش مستوعبة المنظر البشع اللي شايفاه قدامها ده. وبعد اسبوع بنشوف مارتا كابريرا وهي بتصحى مفزوعة، وبما انها ممرضة هارلين وصاحبته فالفراق مؤثر فيها اكتر من عيلته نفسهم. وفجأة التليفون بيرن وبيطلع وولت اللي بيطلب منها ترجع القصر عشان في استجواب تاني، وشكله كده البوليس لسه ما خلصش الورق بتاعه. ولما بتوصل العزبة فيه ضابط بيفتكرها من الشغالين، حركة كلاسيك بجد يعني، عشان جاية تشتغل تبقى من ضمن العفش يا سيادة الضابط. وبعدين حفيدة هارلان بتاخدها بالحضن وبتقول لها إنها فرد من العيلة، مع إن الكلام ده بيتبخر أول ما الفلوس بتتحط على الترابيزة. وفجأة ريتشارد درايسديل بيدخل وهو بيبرطم وبيشتكي إن رانسون ابن أخته ما جاش الجنازة، ولو العيلة دي فيها حد بايظ فغالبا هو ده. وساعتها القبطان إليوت بيوقف الخناقة دي وبيعرفهم إنهم هيتسألوا واحد واحد، يعني الحفلة لسه بتبدأ يا جماعة. وليندا درايسديل بتبدأ الكلام وبتحكي عن حفلة عيد ميلاد أبوها ال85 وهي قاعدة قدام حلقة سكاكين مرعبة. واضح ان الذوق الهادي مش عند عيلة ثرومبي خالص. وبنرجع بالزمن وبنشوف ان رانسون ساب الحفلة بدري بعد خناقة كبيرة مع هارلان، وقلبي بيقول لي انهم ما كانوش بيتخانقوا على نوع الاكل، وبتقول ان كان بينهم لغة سرية وحاجة كده قلبة على قصص المخابرات، مش علاقة طبيعية بين أب وبنته خالص. وبعده بيجي الدور على والت اللي ماسك امبراطورية النشر بتاعة العيلة، وشكله كده شايل الهم عشان خسر أكتر كاتب بيبعله كتب. والعيلة بتوصف ابنه جيكوب إنه ترول على النت يعني، والناس بتحتفل. هو غالبا كان قاعد يشتم في الناس ورا الشاشة. ونيجي بقى لجوني أرملة ابن هارلان اللي بتقول إنها لسه قريبة جدا من العيلة، وده طبعا عشان هم اللي بيدفعوا لها مصاريفها، وبتقعد تحكي قد إيه هم بيدعموها. وبنشوفها وهي بترقص في الحفلة. ما هو سهل تنبسط وتعيش حياتك طول ما غيرك هو اللي بيمضي الشيكات. وبنتها ميج بتأكد إن هارلان هو اللي بيدفع مصاريف جامعتها وبيدي لأمها مصروف، وأصل النوع ده من العيشة محتاج ميزانية مرعبة. وميجي هي كمان مشيت بدري وأهلها مركزين قوي في غيابها. العيلة دي مراقبة الطلوع والنزول كأنهم في تدريب حريق. وفجأة جوني بتسكت وبتسأل مين الراجل الغامض اللي قاعد في الركن ده. وبصراحة هي خدت وقت طويل عقبال ما تاخد بالها من الشخص اللي عمال يخبط على البيانو كل شوية. وبعدين والت بيقطع السكوت ده وبيرمي قنبلة. بيسأل البوليس هو انتوا بجد شاكين ان حد من العيلة هو اللي قتل هارلان؟ وساعتها كان باين عليه الجرأة قوي وهو قاعد في وسط السكاكين اللي وراه دي. وفي نفس الوقت ريتشارد بيتنطط وعايز يعرف مين الشخص الغريب اللي قاعد في الركن ده، فالمحقق إليوت بيعرفهم عليه وبيقول إنه المحقق الخاص العالمي بانو كلان. وفجأة جوني بتاخد بالها إنها شافته قبل كده في مقال في مجلة نيويوركر، والظاهر يعني إن اللي بيطلع في المجلات الشيك دي بيبقى نجم وكذاب في البيت ده. بس ليندا ما بيكبرش في عينيها الكلام ده وبتسأل هو إيه لازمة وجود محقق خاص أصلا في حالة انتحار واضحة زي دي؟ وبصراحة عندها حق، إلا لو البوليس مخبي حاجة هم ما يعرفوهاش. وساعتها بلان بيكشف إنه جاله تكليف من عميل مجهول عشان يحقق في الموتة دي، ومفيش دراما أحلى من إن فاعل خير غامض يدفع فلوس لمحقق تقيل زيه. وبيطمن العائلة ويقول لهم إنه هيكون مجرد مراقب هادي بيدور على الحقيقة. بس مع عائلة زي دي إن الواحد يفضل هادي ومراقب بس هتبقى أصعب حاجة في المهمة دي. وبعدها المحقق بيسأل ريتشارد عن الممرضة اللي كانت بتهتم بهارلان واسمها مارتا كابريرا، وبيوصفها إنها كانت صاحبة والده القريبة، وبيقول إنها بقت واحدة من العيلة، رغم إن اللي بيبقى من العيلة المفروض يدخل في الورث مش بس يبقى في كشف الماهيات. وبعدين بلان
بيركز مع ليندا وبيقعد يمدح فيها وإنها ست عصامية وبنت شغلها من الصفر بإيديها بالظبط زي ما أبوها عمل زمان. بس هي بترد عليه وبتقوله لأ، والت ما عندوش الموهبة دي، ده مجرد واحد بينشر الكتب اللي هارلان بيديها له وخلاص. شفتوا بقى الإخوات بيحبوا بعض إزاي؟ وبعدها ريتشارد بيقول إن هارلان ما كانش بيوافق أبدا إن كتبه تتحول لأفلام، وده كان مكتف والت ومخليه مش عارف يعمل قرش لنفسه. الحاج ده كان بيحب يربط عياله جنبه قوي، وبعدين بيفتكر إن والت وهارلان شدوا مع بعض جامد في الحفلة، ومن نوع الخناقات اللي دايما بيجي وراها أخبار تسد النفس. واللي حصل إنه هارلان طرده أو كسفه قدام الكل، وعرف المعازيم كلهم إنه هو اللي بيمشي كلامه وما حدش يقدر عليه. وبلان بيلاحظ إن والت كان وشه في الأرض وباين عليه الانكسار بعد الكلام ده، وأكيد صعب ترفع راسك وأبوك لسه هبدك ألم على طموحك قدام الناس. وبنرجع بالفلاش باك وبنشوف والت وهو بيموت نفسه عشان يقنع هارلان يمضي عقد نشر إلكتروني عشان يطوروا دار النشر شوية. بس والده بيفكروا بلهجة ناشفة إن الكتب دي ملك المؤلف مش ملك الناشر، والكلمة دي نزلت على والت زي الدبش. ومش بس كده، ده هارلين كمل عليه وطرده من دار النشر خالص. شفتوا بقى مفاجآت أعياد الميلاد اللي تسد النفس؟ والد ما بيبقاش مصدق وبيسأل يعني أنا كده بترفض؟ فأبوه بيأكد له ببرود ويقول له أيوة، يعني يوم ميلاد سعيد على الكل إلا والد المسكين. وبنرجع للحاضر وبنلاقيه بيكدب كدبة بيضة على بلان، وبيصور له إن الرفض ده كان مجرد كلام في الشغل وكده، وبعدين بيحاول يقلب الطاولة ويوجه التحقيق ناحية رانسم. ما هو لما تلاقي نفسك في ورطة أحسن حاجة تعملها إنك تشاور على غيرك. وبعدين وولت بيجيب سيرة خناقة كبيرة قوي حصلت بين هارلين ورانسم، وشكله كده الحفيد المفضل ما بقاش مفضل خالص في الليلة دي. وبنشوف فلاش باك لرانسوم وهو خارج من الحفلة وشياطين الدنيا في وشه، وواضح ان الكلام اللي اتقال بوخ القعدة على الكل. وساعتها بلانك بيبدأ يركز مع ريتشارد وبيسأله هو ايه اللي جابه بدري كده في اليوم اللي حصلت فيه الوفاة. بس هو بينكر خالص انه شد مع الراجل العجوز وعامل فيها ان الدنيا كانت تمام وما حصلش حاجة. وطبعا بلانك مش هيبلع الكذبة دي بسهولة، بس بلانك بيزنقه وبيردد جملة تهديد قالها هارلاند واحد في الليلة دي، يعني المحقق معاه أدلة مش مجرد إحساس وخلاص. وفجأة بنشوف الحقيقة في فلاش باك لما هارلاند واجهه وقال له إنه معاه دليل ديجيتال على خيانته، يعني اتمسك متلبس. وبعدها هارلاند بيرفع جواب لونه بينك وبيهدده إنه هيفضحه قدام ليندا، وخلاص قرر إنه مش هيحمي جوز بنته أكتر من كده. وبنرجع تاني للمكتب وريتشارد لسه مكمل في تمثيليته وبيكذب بخصوص الخناقة، أصل الصراحة دي للناس اللي ما بتخونش بس. ودلوقتي جه الدور على جوني عشان تتكلم وبتقول إنها راحت البيت بدري عشان تقابل كبير العيلة في مشوار خاص، وبتدعي إن الزيارة كانت مجرد سوء تفاهم بسيط بخصوص مصاريف جامعة بنت هاميج. ولكن الحقيقة اللي بنشوفها في الذاكرة كانت أصعب بكتير لما هارلاند كشف إن فيه تلاعب كبير قوي في الحسابات، وبيوضح لها إنها بقالها سنين بتلهف فلوس المصاريف مرتين، وطبعا لغة الأرقام ما بتكذبش يا جوني، يعني من الآخر كده بيتهمها إنها بتسرق 100,000 دولار كل سنة، وده بصراحة بقى نهب مش مجرد مصاريف. وعلشان كده بيبلغها إنه هيقطع عنها أي دعم مادي في المستقبل، وكده الحنفية اللي كانت مفتوحة اتقفلت خلاص. ورغم محاولاتها وتوسلاتها الكثير القرار كان نهائي، وشكل طمعها هو اللي جابها ورا في الآخر. بس قدام الشرطة بتقول إنها كانت مشكلة بسيطة في التحويلات، وبصراحة العيلة دي كل واحد فيهم عنده مفهوم خاص للصدق. وفي الوقت اللي التحقيقات لسه شغالة فيه ريتشارد بيتسحب وبيدخل المكتب وبيبدأ يدور في الدرج زي المجنون، وبيستخدم آلة صغيرة عشان يفتح مكان مستخبي، وواضح إنه بيدور على حاجة معينة ومهمة جدا. وفعلا بيلاقي الجواب البينك اللي كان مبعوث لليندا واللي فيه كلام لو وصلها هيقلب الموازين كلها. وجوه المكتب ريتشارد بيفتح الجواب بس بيتصدم إن الورقة فاضية خالص، وطبعا الراجل دمه فار
وشاط من الغيظ، وبنلاقيه بيمسك كورة بيسبول جنبه وبيرميها من الشباك وهو في قمة غضبه وكأنه بيطلع نار جوه. وبره البيت المحقق إليوت بيقول لبنو بلان إنه بالنسبة له الموضوع خلصان، ودي قضية انتحار واضحة وضوح الشمس. وهما ماشيين بلان بيلمحوا الكورة اللي أتمت وبياخدها من النجيلة، ودي تفصيلة صغيرة بس شكلها هتعمل قلق بعدين. والمحقق لسه عمال بيأكد إن العيلة دي ناس زي الفل ومستحيل يقتلوا الراجل. طبعا باين عليهم الطيب واللطافة فعلا. وبعدها بيلاقوا مارتا كابريرا قاعدة في التراس، فبيروحوا لها علشان يبدأوا يحققوا معاها ويشوفوا عندها ايه. وبتحكي لهم انه هارلان مع الوقت كان محتاج لصديق يفضفض معه أكتر ما كان محتاج لممرضة تاخد بالها منه. بس الدردشة اللطيفة دي بتتقلب فجأة لما بلان بيكشف إنه عارف السر بتاعها والحالة الغريبة اللي بتجيلها. ومارتا بتأكد إن الكلام صح، وإنها بمجرد ما تفكر بس إنها تكذب جسمها بيتعب وبتحس إنها هترجع فورا. وعلشان كده بلان بيستغل جهاز كشف الكذب البشري اللي قدامه وبيدخل في المهم وبيسألها لو ريتشارد بيخون مراته. وفلاش باك بيورينا إن هارلين قعد معاها من فترة قريبة وراها على اللابتوب الدليل اللي يثبت خيانة ريتشارد. وبنرجع للتراس وبتحاول تنكر، بس طبعا الموضوع ما بيكملش معاها وهي أصلا عندها حساسية من الكذب والتحوير. وفجأة بترجع في الفازة اللي قدامها والمحققين واقفين بيتفرجوا وهم مصدومين من اللي بيحصل ده. وطبعا بلان بيفهم إن ده معناه أيوة، وبصوت عالي كمان، وبيتأكد إن ريتشارد خاين وهارلان كان كشفه. وبعدها بيسألها لو كان هارلان ناوي يقطع المصاريف والسبوبة اللي كان بيديها لجوني. وهنا بنفتكر مع بعض لما هارلان وراها كشوفات البنك اللي بتثبت إن جوني كانت بتسرقه من وراه. فبلان بيفهم إن الدلع اللي كانت فيه جوني خلص الليلة دي، وكده لستة المتهمين بدأت تزيد وتزحم. والمحقق بياخد باله إن ريتشارد وجوني ووالت كلهم كذبوا كذب إبل في التحقيقات اللي عملوها، وبيتوقع إن هارلان كان بيفكر كمان يطرد وولت من شركة النشر بتاعة العيلة ويطلعوا برا الليلة خالص. وفي الآخر بلان بيرمي القنبلة الكبيرة وبيقول إنه جاله تكليف يحقق في القضية من حد مجهول ما يعرفوش، وبيقول إنه جاله ظرف مليان فلوس كاش ومعاه خبر من الجورنان عن الوفاة ومن غير ولا إمضاء. وبيوضح إن في حد مجهول شاكك إن الموضوع فيه وعايز يعرف الحقيقة. يعني من الآخر كده في حد بيلعب دور المحقق كونان في الحقيقة. وبعدها المحقق بيطلب من الضباط إنهم يقولوا له بالتفصيل كل واحد من العيلة كان فين بالظبط طول الليل. وساعتها الضابط إليوت بيحكي عن نهاية الحفلة لما مارتا كابريرا طلعت مع هارلين لأوضة مكتبه فوق، وبيشرح إن السلالم خشبها بيزيق، وده دايما بيصحي ليندا درايسديل في كل مرة حد بيمشي فيها. وفجأة بنشوف فلاش باك لجوني وهي بتعمل يوجا وسمعت خبط عالي جاي من السطوح، فبتقول لنفسها نماستي، إيه بس هو في إيه؟ وبتروح تشيك على الصوت ده وهي ماشية قدام أوضة ليندا بتصحيها من النوم. بس هارلين بيقولها مفيش حاجة، ده أنا ومارتا بس وقعنا لوحة اللعب وإحنا بنلعب سوا. وبعد شوية ليندا بتصحى للمرة التانية على صوت مارتا وهي ماشية وبتسيب البيت خلاص. ووالت بيشوف الممرضة وهي خارجة في نص الليل وهو قاعد برا بيشرب سيجارة على المصطبة. وفي نفس اللحظة ليندا بتصحى للمرة التالتة عشان سمعت صوت حد تاني خالص نازل من على السلم. ووالد بيلمح هارلين رايح المطبخ عشان يتسلى في أي لقمة، فبيقول للراجل الكبير يروح ينام بقى. وفي الوقت ده ميج بترجع البيت الساعة 12:30 وبتروح على أوضتها على طول، وبعدين بتصحى الساعة 3 الفجر عشان الكلاب برا عمالة تهوه بهستيريا ومصدعين الدنيا. وبنرجع تاني للمصطبة وبلاك بيسأل لو فيه سلم تاني بيطلع لأوضة هارلين الخاصة، بس الضابط بيصمم إنها حالة انتحار واضحة، وده طبعا بناء على شكل بقع الدم اللي لاقوها في المكان. بس بلانك بيقول له إن الأدلة المادية ساعات بتضل الواحد لو ما بصش على الصورة الكبيرة. وبعدها بيطلب من مارتا إنها تحكي له آخر نص ساعة ليها مع القتيل، وبيقول لها ولا تشغلي بالك يا بنتي، احكي براحتك. وبيظهر فلاش باك جديد بيورينا وهي طالعة مع هارلين الساعة 11:30 والناس بتبدأ تروح، وهو بيصمم إنه يلعب لعبتهم المفضلة
رغم إن الوقت اتأخر وكل المشاكل اللي حصلت دي. وبيقعد مارتا وهارلان يندمجوا في اللعب في المكتب وهم محاصرين بكل الكراكيب اللي بتملى حياة مؤلف قصص رعب. بس الماتش بيخلص فجأة لما هارلان بيعمل نفسه زلزال وبيهز الترابيزة وبيوقع كل الحجارة عشان يضحك ضحكة ملهاش لازمة. وساعتها بتبدأ تلم أزايز الدواء اللي وقعت عشان تجهزله جرعته بتاعت بالليل. يعني حتى الزلزال الهزار ده طلع وراه تعب. وهي شغالة هارلان بيكشف لها إنه خلاص قرر يقفل الحنفية عن عيلته ومفيش مليم تاني هيطلع منه. يعني الدلع خلص خلاص. وبيقعد يفكر إزاي ثروته الكبيرة دي حولت قرايبه لعيال صغيرة معتمدين عليه تماما ومش عارفين يمشوا خطوة لوحدهم. والراجل العجوز بيعترف إنه كان لازم يضغط على والت ويخليه يستقل بنفسه من زمان بدل ما كان بيقدم له الشغل على طبق فضة. ومع أول شكة إبرة بيبدأ يبدي ندمه على طريقته مع جوني وبنته ليندا وحاسس إنه هو اللي بوظهم كده. وبعدها بيوصف حفيده رانسم بإنه نسخة منه ودي حاجة نادرا ما بتبقى مدح زي ما الواحد بيبقى فاكر. وبعد كل الاعترافات دي هارلان بيصمم إنه لازم يصلح العك اللي سابه في عيلته قبل ما وقته في الدنيا يخلص. وفجأة مارتا بتعرض عليه جرعة مورفين عشان تساعده ينام ويرتاح من التوتر ده. حركة بسيطة بس ممكن تقلب كارثة. وهي بتسحب الدواء من الأزايز بتبص بصة سريعة على التيكت اللي مكتوب عليها وفجأة قلبها بيقف من الصدمة. الغلطة حصلت خلاص ومفيش رجوع فيها والكلام اللي مكتوب على الأزايز صدمها صدمة عمرها. وهي مرعوبة بتقول لهارلان إنها لسه مدياله جرعة مورفين زيادة جدا بالخطأ بدل الدواء بتاعه العادي وبتشرح له إنه هيموت خلال 10 دقايق لو ملحقتش تلاقي حقنة النالوكسون عشان تلحق مفعول السم. يا لهوي على الشفت اللي مش فايد ده. وبعدها مارتا بتقعد تدور زي المجنونة في شنطتها على الدواء بتاع الطوارئ بس مش لاقياه في أي حتة. وبدل ما يقلق هارلان بيبدأ يكتب في نوتة صغيرة وبيتكلم بكل برود عن إزاي جريمة القتل الكاملة بتتعمل وهي بتكمل تدوير وهو هادي بزيادة وبيرسم سيناريو للي هيحصل كأنه بيكتب واحدة من رواياته المشهورة. وفي اللحظة دي بتمسك التليفون عشان تطلب الإسعاف لأن أكيد المساعدة الحقيقية أحسن من ميت نوتة. بس هارلان بيحط إيده على التليفون عشان يمنعها وبيبص لها بصة قوية بتقول إن عنده خطة تانية خالص وبيقولها مفيش وقت للإسعاف يوصل، الوقت بيجري وهو دلوقتي اللي بيمشي اللعبة. هارلان بيمسك مارتا وبيقولها تسمعه كويس قوي لأنه هيدلها دلوقتي الخلاصة عشان تهرب من السجن مدى الحياة. وفجأة بيسمعوا خبط جوني على الباب بعد ما سمع دوشة وطبعا في اللحظة دي الرعب عندهم بيوصل لأعلى ليفل. بس هارلان بيلحق نفسه بسرعة وبيألف حوار علشان يحمي الممرضة بتاعته وبيقدر فعلا يثبت لجوني وجهة نظره ويخليها تمشي وهي مصدقاه. وبمجرد ما الباب بيتقفل مارتا بتنهار من العياط بس هارلان بيفضل مركز ومكمل في ترتيبات لغزه الأخير اللي بيخطط له وبيهددها إنها لو تورطت في موته أمها هتترحل برا البلد والموضوع كده مبقاش مجرد مشكلة، ده بقى خراب مستعجل وحياتها هتدمر بجد. وبيقوم مأكد عليها إنها تمشي وراه بالحرف عشان تحمي أهلها. وأهو بالمرة كاتب مشهور زيه بيبقى عارف كل الثغرات واللعيب اللي ممكن تحصل. وساعتها هارلان بيطلب منها تمشي وتعمل دوشة وهي خارجة على نص الليل عشان تظبط الحوار وتعمل لنفسها أليبي ويضمن إن الناس كلها تشوفها وهي ماشية. وبتدخل بعربيتها من البوابة الرئيسية وبتقصد إنها تظهر بوضوح قدام كاميرات المراقبة عشان تثبت وجودها في المكان. وبعدها بتخرج بالعربية برا الطريق خالص عشان تخبيها ومجهود كبير قوي بصراحة على واحدة لسه كانت ممرضة من 5 دقايق. وبعدها بتتسحب وبترجع البيت وبتعدي من قدام الكلاب من غير ولا هو واحدة، ده حتى الحيوانات طلعت متباعة وكله متظبط معاها. وبيشرح لها هارلان إنها لازم تتسلق سور الخشب ده عشان تدخل من شباك سري والظاهر كده إن القصر ده مليان أسرار أكتر من مذكرات مراهقة. وبتبدأ هنا بقى رحلة الطلوع الصعبة دي وكل أملها إن الخشب يفضل صامد وميخزلهاش لأن أعصابها خلاص جايبة آخرها ومش متحملة. وزي ما خططت بالظبط بتدخل الدور الثالث من شباك مستخبي ورا برواز صورة
وبتتسحب براحة وهي ماشية في الطرقة. وساعتها هارلان بيطلب منها تلبس الروب والطاقية بتوعه علشان يشتغلوا. أي حد بيراقب البيت من بره ويفتكروه هو. وبتبدأ هي تلبس لبس التنكر، وفي نفس الوقت والت واقف بره بيراقب البيت وهو مش فاهم أي حاجة ولا حاسس إنه بيتلعب بيه. وبعد ما لبست الهدوم بتمشي في البيت ببطء عشان والت يشوف خيال هارلان قدامه ويفتكر إنه لسه بصحته وزي الفل. وبينما هي بتنزل من على السور الخشب وفجأة ست عجوزة بتلمحها من الشباك. وأهو دايما كده مفيش خطة بتكمل من غير ما حد يبص بصه. وبالصدفة الست العجوزة بتفتكرها رانسوم وبتسألها هو انت رجعتي ولا ايه؟ والحركة دي هتعمل قلبان كبير بعدين وهتغير مسار الحكاية كلها. وهي مرعوبة وقطع قاطع بتجري وتسيب البيت خالص وتختفي وسط الضلمة. وبينهي هارلان كلامه وهو بينصحها إنها تقول مقتطفات من الحقيقة وهي بتتحقق معاها من الشرطة. يعني الصراحة راحة فعلا، إلا في الحوار ده لازم تظبط الكذب كويس. وبنرجع تاني للحاضر وبنشوف مارتا وهي ماشية على الخطة بالظبط، وبتقول للمحققين إنها قضت آخر ليلة مع هارلان وهم بيلعبوا لعبة جو وكده. وبتقول كمان إن جوني راحت تطمن عليهم بعد ما هارلان قلب رقعة اللعبة بالغلط. بصراحة تفصيلة ذكية منها عشان تحبك القصة. وبعدها بتدعي إنها سابت المكتبة نص الليل وكمان سلمت على والت وهي ماشية. والكذب عمال بيكتر وبتحلو اللعبة. وعشان تخلي كلامها مقنع بجد بتقعد توصف بالتفصيل الدواء اللي ادته لهارلان قبل ما ينتحر زي ما هي بتقول. وباقي العائلة بيأكدوا إنهم عارفين موضوع العلاج ده، فبتبان حكايتها إنها ليلة عادية روتينية ومفيش فيها أي حاجة غريبة. وبعد شوية ليندا بتقعد تفكر في موت أبوها وبتقارن المأساة دي كأنها قصة خيالية من اللي بنسمع عنها. وفي الوقت اللي والت بيحاول يهديها فيه بتقول إنها نفسها تفهم إيه اللي بيحصل ده، بس يمكن تندم على الأمنية دي بعدين. وفي نفس اللحظة جوني نازلة رغي في قصص أفلام وبتقول إنها شاكة في موضوع الانتحار ده وبتفكرهم بفيلم كان فيه تسمم. وبتحكي قصة واحد سمم مراته عشان يجننها. واضح إنها مقضية حياتها كلها بتتفرج على أفلام رعب وسسبنس. والليل بيعدي والعيلة دخلت في خناقة حامية عن الهجرة وثقافة البلد. ناس راقية بزيادة يعني زي ما احنا شايفين. وبعدين ريتشارد بيستغل وضع مارتا القانوني عشان يثبت وجهة نظره، وده بيأكد ان الرسالة دي طبع في العيلة كلها. وبيفضل يديها دروس في ازاي تمشي قانوني عشان تاخد الجنسية وهي واقفة ساكتة وبتبلع في كلامه اللي كله تعالي. وفجأة رانسوم بيوصل البيت وأول حاجة عملها إنه راح يحلي. أصلي مفيش حاجة بتضيع الحزن قد حتة كيكة ببلاش. بس الضغط العصبي بيأثر على مارتا وفجأة بترجع كل اللي في بطنها في فازة كانت جنبها من كتر التوتر. وبعدها بليل فران بتوري ميج ومارتا مخبأها السري اللي شايلاه في ساعة الحيطة. أهو برضو الواحد يحتاج يسكن آلامه. وميجي بتحاول تهدي صاحبتها وتعمل لها دماغ قدام الدفاية، ودي برضو طريقة لطيفة عشان الواحد يتعامل مع قضية قتل. وبعد شوية ميج بتشجع والت إنه يتكلم مع ضيفتهم اللي لسه زعلانة عن مستقبل العيلة المادي. والت بيوعدها إن العيلة ناوية تساعدها بفلوس، بس بصراحة صدقوا في الكلام ده صعب يتصدق شوية. وبياخدها بالحضن عشان يأكد لها على كلامه. واللحظة دي باينة إن فيها حمل تقيل قوي أكتر من شكلها. لكن بعدها بمنتهى البساطة بيقول لها إنهم صوتوا ضد حضورها الجنازة. فعلا يا والد جدع وكلك واجب. وفي آخر الليل مارتا بتلاقي بينو بلان مستخبي في الضلمة زي أبطال أفلام الغموض والتحقيق، وبيحكي لها إنه أبوه كان ضابط مباحث وبيحترم هارلان جدا، وعشان كده التحقيق ده بالنسبة له مش مجرد شغل، دي حاجة شخصية. بس فجأة لهجته اللطيفة دي بتتغير وبيعترف إنه فضل قاعد وممشيش عشان حاسس إن في حاجة غلط وكبيرة بتحصل هنا. ومارتا بتسأله لو القضية لسه مفتوحة، فبيشبه نفسه بالكلب اللي بيفضل يشمشم ورا الحقيقة لحد ما يجيبها. تشبيه غريب بصراحة. وبيشرح لها خطته إنه هيبدأ يفتش البيت والجنينة حتة حتة من بكرة الصبح، ومش هيسيب فرفوتة غير لما يقلبها. وساعتها بيطلب منها تبقى هي عينه وودنه في البيت
وده لأنها الوحيدة اللي مصلحتها مش في موت هارلين زي الباقيين. وهي هنا بتحاول تدافع عن العيلة وبتقول للمحقق إن مفيش حد فيهم يقدر يقتل بجد، مستبعدة الفكرة تماما يعني، بس هو بيبقى واثق في نفسه جدا وبيأكد لها إن طريقته هتكشف المستور، وثقته دي بدأت تبقى عقبة كبيرة في طريقها، وعلشان كده بيأمرها إنها تقابله بكرة الساعة 8 بالدقيقة، ودي طبعا دعوة ما يتفعش تقوله عليها لأ خالص. ولما بترجع جوه بتفضل باصة للفراغ وهي لسه تحت تأثير صدمة اللي حصل، وبتحس إن كل حاجة في حياتها هتتشقلب. وبنشوف فلاش باك لهارلين وهو بيقنعها تمشي على خطة معينة عشان يحمي مامتها من إنها تترحل برا البلد، وبتوقف على السلم وهي مرعوبة لما بتستوعب الموقف، وبتحس إن الخطة دي أخطر بكتير مما كانت متخيلة. وهارلين بيطمنها إن كل حاجة هتبقى تمام قبل ما يمسك السكينة في إيده، يعني بيطمنها وهو بيعمل كارثة، وبتقف تتفرج عليه وهي ميتة من الرعب وهو بيذبح نفسه عشان يمثل إنها انتحار. مشهد يوقف القلب وعمرها ما هتنساه. وبعد اللي حصل ده على طول بتنهار على السلم وتفضل تعيط، وهدوء البيت فجأة بيبقى مرعب أكتر من الأول. وهي بتحاول تلم نفسها كده وتفوق، بتبص تحت وتلاقي بقعة دم صغيرة على جزمتها البيضة، ودي بقى هتفسرها ازاي يا فوزية؟ وتاني يوم الصبح المحقق بيشاور لها وهي جاية عشان تبدأ شغلها الجديد كجاسوسة لحسابه في البيت. وجوه البيت فرد الأمن بيقعد يرغي عن تطور نظام الحراسة وهو بيفرجهم على صور قديمة للفيلا، وبعدين بيفجر المفاجأة ويقول إنه سجل فيديو الكاميرات ليلة ما هارلين مات، ودي طبعا سود خبطة لمارتا. وبعدها بشوية بيجهز شريط الفيديو القديم اللي عليه 8 ساعات تسجيل. مفيش حاجة تعطل تحقيق حديث غير تكنولوجيا من أيام الفراعنة، والكل بيبدأ يتفرج على التصوير المهزوز بتاع الكاميرات اللي تحس إنه متصور بموبايل نوكيا قديم من كتر ما هو مش واضح. بس أول ما بيحطوا الشريط جهاز الفيديو بيلبسه وبياكله في ثانية، يعني 40 سنة تكنولوجيا وبرضو الأجهزة دي لسه بتعصلك بمزاجها. وعلشان كده بلانك بيطلب من الشرطة إنهم يحولوا التسجيل ده لنسخة ديجيتال عشان يقدروا يشوفوا إيه اللي حصل الليلة دي بجد. وبعد شوية الضابط وأوغنر بيأكد إنهم لقوا عنوان لرانسوم، وبياخد بعضه وبيطلع بيهم على الغابة. وهم ماشيين مارتا بتسحب مغناطيس أحمر صغير من سكات وبتحطه في جيبها، ولسه مش فاهمين هي ناوية على إيه. وفجأة بتلمح أثر لجزامة في الطين عند البوابة، وتفصيلة زي دي شكلها هتبقى أهم بكتير مما نتخيل. وساعتها بلانك بياخد باله من نفس الآثار دي وبيطلب من الكل يوقفوا مكانهم فورا عشان ما يبوظوش الأدلة، وبيتوم قايل لمارتا تفضل بعيد وتمشي من على الحرف عشان يحافظوا على مسرح الجريمة زي ما هو. وهي بتلف من حواليهم كلاب العائلة بيجروا عليها وبيرحبوا بيها بحرارة، والمحقق واقف بيبص ومراقب رد فعلهم كويس. وبعدها واجنر بيقول إن باقي العيلة بدأت توصل عشان قراية الوصية، والمفروض يعني إن الموضوع يعدي بشياكة ومن غير مشاكل. وفي اللحظة دي مارتا بتشوف حتة مكسورة من خشب التكعيبة اللي على النجيدة، ودي حتة جديدة بتنضم للغز اللي بيكبر. وفي نفس الوقت ده بلانك بيلمح الست العجوزة ميسيز ثرومبي من الشباك وبيحييها بكل أدب وهو بيمشي، وبيرجعوا يدخلوا البيت تاني. وهنا مارتا بتكتشف إن شنطة هيرلان الطبية مش موجودة في مكانها المعتاد في المكتب، وإليوت بيوعدها إنه هيشوف لو كانت الشرطة خدت لوحة لعبة جو كدليل وهم بيفتشوا البيت في الأول. وبلانك بيبدأ يستغرب هي اللوحة دي وقعت إزاي أصلا، والتفاصيل الصغيرة بدأت تزيد وتكر فوق بعضها. وبيقوم بلانك موقع اللوحة بنفسه عشان يشوف هتنزل إزاي، أو ساعات لازم تعك الدنيا عشان توصل للحقيقة، أو يمكن هو غاوي يتعب الشغالين وراه وخلاص. وبر البيت رانسوم بيوصل بعربية تمنها أغلى من بيوت ناس كتير، وأول ما بينزل كلاب العيلة بتهجم عليه وبتحصره، وبيعرف نفسه للشرطة بس بيصمم إنهم ينادوه باسمه التاني. أصل المنبوذ بتاع العيلة ده لازم يبقى منظره فيه حتة منظرة كده. ومحامي العيلة بيعلن إن قراية الوصية هتبدأ كمان 10 دقايق، والوراث
بقوا زي النسور اللي مستنية تنقض على الورث. ووالت بيدخل في رانسوم شمالة على طول وبيلومه إنه ما جاش جنازة هيرلين، وبصراحة مفيش أحلى من كده دخلة عشان يلموا شمل العيلة. وبعدها بيكشف إن جايكوب الصغير كان بيتصنت على رانسوم وهيرلين ليلة الوفاة، وده يأكد لك إن الخصوصية في البيت ده إشاعة. وفجأة الخناقة بتقلب بضرب بجد بين ريتشارد ووالت، وباقي العيلة واقفة تتفرج. وكل سنة وانتوا طيبين بقى يا جماعة. وساعتها ليندا بتسكت الهيصة دي كلها وبتجبر جايكوب إنه يقر بكل اللي سمعه وهو في الحمام، وده طبعا آخر مكان تحب تسمع فيه أسرار عيلتك. والولد بيفتكر إنه سمع هارلين وهو بيجيب سيرة الوصية في نص خناقة حامية جدا مع رانسوم، وبيحكي كمان إن رانسوم هدد الراجل الكبير، وده بيخلي الجو يقلب بتهديد صريح في نص السهرة. وهنا والت بيبدأ يلقح كلام على ابن أخوه ويذله بقطع المصروف عنه، يعني أخيرا لقى فرصة يفرس الحفيد المدلل. والمفاجأة إن رانسوم بيأكد إن هارلين فعلا كان ناوي يحرمه من الميراث، وبياخد الخبر بضحكة غريبة المفروض تقلق الكل. وبعدها بيبدأ يهاجم جوني ويذلها هي كمان بإنها عايشة على فلوس جده، أهو نظام لو أنا غرقت هاخد الكل معايا. ولما الصويت بيملى المكان رانسوم بيقوم رامي كلمة في حق العيلة كلها وبياخد بعضه ويخرج بكل شياكة. وفي الوقت ده بلانك ومارتا واقفين برا بيحللوا اللي حصل، والعيلة لسه بتاكل في بعضها جوه البيت. وفجأة ليندا بتخرج من البيت وهي بتغلي من الغضب، وشكلها كده بتدور على أي حاجة تانية تكسرها. والتحري بيحكي لمارتا عن التهديد اللي رانسوم كاله، مع إن لسه مش باين الخناقة دي هتودينا لفين بالظبط. وبعدين بيلاقي حاجة صغيرة على الأرض وبيبدأ يفتش فيها، أصله الراجل ده ما بيفوتش حتى كيس الشيبسي. وبعد شوية بلانك بيكتشف كسر لسه جديد في الخشب اللي على الحيطة، وده معناه إن في حد كان بيتسلق في مكان غلط خالص. وبعدها بياخد باله من شباك مكانه مش مظبوط مع تقسيم البيت من جوه، فبيفهم إن البيت نفسه وراه أسرار زي أصحابه بالظبط. وفي الوقت اللي رانسوم بيجهز فيه عشان يمشي، والت بيقرر يرزل عليه بزيادة وهو بيستهزئ بيه وبيقدم له طبق بسكوت. وبعدها بشوية مارتا بتكشف عن شباك سري مستخبي ورا لوحة في العلية، والكل بيقف مذهول من المفاجأة. وبنلاقي بلانك نازل على ركبه بيدور على آثار طين ناشف على السجادة، وطبعا دي أحسن طريقة تبهدل بيها البدلة. وبيطلب إن الطين ده يتحلل عشان يتأكد لو كان جاي من برا البيت، وكده الحكاية بتبدأ تسخن بجد. وبناء على اللي لقاه التحري بيستنتج إن في حد أكيد اقتحم أوض هارلين ليلة الحفلة. وبعدها العيلة كلها بتتجمع في المكتبة، والمحامي مستر ستيفنز بيستعد عشان يقرأ الوصية الأخيرة. بس قبل ما يفتحوا الوصية بلانك وإليوت بيمضوا العيلة كلها على إقرار إن محدش يغادر البلد طول ما التحقيق لسه شغال. وفجأة المحامي بيفجر قنبلة وبيقول إن هارلين غير وصيته بالكامل قبل وفاته بأسبوع واحد بس، وساعتها القاعة كلها بتهس والسكوت بيبقى سيد الموقف. وبيبدأ ستيفنز يقرأ جواب من هارلين بيشرح فيه إنه خد قرار صعب جدا ده لمصلحة ولاده في الآخر. وبينهي الراجل العجوز خطابه وهو بيترجى عيلته إنهم يتقبلوا قراره ده بصدر رحب ومن غير مشاكل. وبعدها على طول ستيفنز بيعلن إن هارلين ساب كل مليم في حساباته البنكية لمارتا كابيريرا، أيوة مارتا الشغالة. ومش بس كده، الصدمات عمالة ترف فوق دماغهم لما بيعرفوا إنها ورثت كمان شركة النشر بالكامل بكل حقوقها. وطبعا مارتا واقفة مش مصدقة نفسها ومصدومة، ده هي بقية الوريثة الوحيدة لإمبراطورية ضخمة، يعني ترقية ما كانتش تحلم بيها في خيالها. أما عائلة ثرومبي فجنهم حالة من الذهول والخرس اللي ما بيحصلش غير لما تلاقي ثروتك طارت في الهوا قدام عينيك. وساعتها والت وليندا هجموا على المحامي عشان يتأكدوا من الورق، أصل أكيد في غلطة مطبعية، مش ممكن الكلام ده. وفي الخلفية بنشوف رانسوم ميت من الضحك زي المجانين ومبسوط جدا إن العيلة كلها بقت على الحديدة زيه بالظبط. وليندا من كتر الغل اللي جواها بتزعق للمحامي وبتقوله يخرج بره بيتها، وهي ناسية في اللحظة دي إن البيت أصلا ما بقاش بتاعها. وبعدها بتطرد الشرطة كمان، وكأنها فاكرة إن الصوت العالي
هو اللي هيرجع لها الورث اللي راح. لكن ستيفنز بيديها الضربة القاضية وبيقول لهم إن البيت بكل العفش اللي فيه بقى ملك مارتا هي كمان. وساعتها العيلة كلها بتتحول عليها وبتبدأ وصلة ردح وإهانات طالعة من ناس كانت فاكرة إن الفلوس حق مكتسب ليهم، وفجأة جيوبهم فضيت. وليندا بتوصل بيها الوقاحة إنها تتهم البنت الغلبانة إنها كانت على علاقة بهارلان عشان تلهى في القرشين. شياكة يا ليندا، شياكة بجد. بلانك بيحس إن عيلة ثرومبي قدامهم 5 ثواني وياكلوها صحية، فبيوشوش مارتا وبيقولها تهرب فورا من هنا، وفعلا بتجري على الباب. بس الغربان دول وراها في كل حتة بيشتموا فيها وبيحاولوا يسدوا الطريق قدامها بجسمهم، وبيحاصروا عربيتها عند المدخل. والظاهر كده إن عيشة الأغنياء اللي عاشوها ما نستهمش إزاي يتخانقوا على القرش لما يطير من إيديهم. مارتا بتحاول تدور العربية وهي مرعوبة، ورولاند وباقي الشلة عمالين يرزعوا على الإزاز ويضايقوها. وفي اللحظة دي بيظهر رانسوم زي الفارس اللي لابس بلوفر غالي وبينقذها من وسط اللمة دي. أخيرا المنبوذ بتاع العيلة عمل حاجة مفيدة، وطبعا ما بيفوتش الفرصة وبيقعد يغلس على قرايبه وهم ماشيين بالعربية، وسايب بقى بقية العيلة بياكلوا في نفسهم ومش عارفين هيدفعوا فواتيرهم منين بعد كده. وبعد شوية بيوصلوا هما الاتنين لاستراحة هادية على الطريق عشان الدنيا تهدى كده ويعرفوا يتكلموا بجد. وجوه بقى رانسوم بيبقى بيغصب عليها تاكل أي حاجة لأنه عارف إنها على تكة وهتنهار من كتر الضغط اللي هي فيه، وبيبدأ يجرجرها في الكلام عشان يفهم ليه جده عمل الحركة دي بالذات. وهو بصراحة سؤال منطقي بس إجابته هتبقى ليلة كبيرة قوي. مارتا هنا بتقول إن الورث ده ما كانش هدية ليها، ده كان مجرد حركة أخيرة من هارلان عشان يفرس عيلته اللي ما كانش طايقهم. ورانسوم بيوافقها الرأي وبيقعد يشرح لها الحقيقة المرة بتاعة عيلته وإنهم كلهم عالة وبياكلوا على قفا الراجل اللي مات ده. بس فجأة بيشد عليها في الكلام وبيضغط عليها عشان تقوله الحقيقة وإيه اللي حصل بالظبط في الأوضة في الليلة دي، وبيفكرها إنها ما بتخلصش في الكذب وبترجع على طول وهو لسه مأكلها طبق فاصوليا محترم، يعني ماسك عليها ذلة من الآخر، وبيأمرها تبص في عينه وتحكي كل حاجة. وساعتها الجو بيقلب جد وشكل الموضوع بقى خطر أكتر من 10 دقايق فاتوا. ونرجع للبيت تاني والمحامي ستيفنز بيفهمهم إن الوصية دي قانونية ومفيهاش ثغرة إلا لو ثبت إن هارلان كان فاقد الأهلية وهو بيمضي. وطبعا ليندا بتدخل في الكلام وبتقول إنه مجرد إنه يدي فلوسه لحد غيرها ده في حد ذاته دليل طبي على إنه كان مجنون. وجايكوب بيمشي وراها في الكلام وبيقترح إنهم يتهموها بالاستغلال، وكده الوحوش بدأوا يسنوا سنانهم رسمي. وفي عز ما العيلة بتقطع في بعض جوني بتبص في تليفونها وبتسأل المحامي عن قانون القاتل، والأستاذ ستيفنز بيشرح لها إن القانون ده بيمنع أي حد يتسبب في وفاة حد إنه يورث فيه، يعني باختصار اللي يقتل ملوش ورث. بس بيقول لهم إن الكلام ده ملوش لازمة دلوقت لأن التقارير الرسمية بتقول إن هارلان انتحر. لكن جوني لسه مش مقتنعة فبتسأل بينو بلانك لو هو شاكك إن في جريمة بجد ورا الموضوع ده، وبلانك بيأكد لها إنه فعلا شاكك وإن مفيش ولا واحد في البيت ده بره دايرة الاتهام. يعني ناموا وتهنوا بقى يا جماعة. وفي وسط الخناقة دي ريتشارد بيطلب من مارتا إنها تتنازل عن الورث عشان ده هو الصح والمفروض يتعمل، بس ميج بتقف ضدهم وبتقول إنهم لازم يحترموا وصية هارلان الأخيرة بدل ما يفكروا في جيوبهم وبس. وعلى طول جوني بتموز اللحظة المثالية دي وبتسأل ميج هتدفعي بقى مصاريف كليتك منين لو الفلوس دي راحت؟ وبنرجع تاني للمطعم وهناك مارتا بتعترف إنها حاسة إن المحقق كاشفها وعينه عليها من أول لحظة. وساعتها رانسوم بيفتكر إزاي هارلان كان بيقعد يتباهى إن مارتا بتغلبه في لعبة جو وإن البنت دي دماغها سم ومخططة درجة أولى، وعلشان كده بيوعدها إنه هيحفظ سرها وهيساعدها تخلع من التحقيق ده. بس طبعا مساعدته دي مش بلاش وليها تمن، وأهو جاب الناحية وبيعرض عليها إنه يخرجها من الليلة دي زي الشعرة من العجين مقابل حتة كبيرة من الميراث، وبيحاول يرسم لها إنها مصلحة للطرفين ومستنيها توافق وتبصم بال10 على الصفقة دي. وفي الوقت اللي هي لسه بتفكر فيه ميج بتكلمها على الموبايل
وهي بتدور على أي مخرج من الورطة دي، وبتبدأ كلامها بإنها بتعتذر لها عن اللي أهلها بيعملوه، وده أصلا بقى شغلها الشاغل طول اليوم دلوقتي. بس بعدها بشوية بتبدأ تسألها بلف ودوران هي ناوية تعمل إيه بالظبط في موضوع الميراث ده، وفي الآخر بتقول لها إن الحل الوحيد عشان الأمور تتصلح هو إنها ترجع الفلوس دي لأصحابها، وبعد كده بتقعد تشتكي لها وتأكد على وضع العيلة المادي اللي بقى في الأرض وبرستيجهم اللي ضاع، وبتكشف لها إن أمها في الحقيقة مفلسة، أخيرا قناع الغنى والمنظرة الكذابة ده وقع، ومارتا بيصعبوا عليها وبتقرر تتكفل بمصاريف دراسة ميج كلها. والمساعدة دي جميلة طبعا، بس الفخ خلاص بيبدأ ينصب. وساعتها رانسوم بيسألها عن موضوع الطين اللي المحقق بلانك لقاه على جزمتها، وعايز يعرف هو كاشف لحد فين بالظبط، وبعدها بيحذرها إنها تقفل بقها خالص وقت التحقيق. وشكله كده عشان وارث ومعاه فلوس فاكر نفسه بقى خبير قانوني. وبالليل أليسا بتنبه بنتها إن في جيش من الصحفيين محاصرين البيت ومستنيينهم برا، ومارتا تتفرج على أخبار الميراث في التلفزيون وبتحس إن حياتها فجأة تحولت لسبوبة وفضيحة على مستوى البلد كلها. وبتبص على زحمة الصحفيين من الشباك وبتحس إن البيت بقى زي السجن. أهو النجاح ساعات بيقلب بوجع دماغ. ونرجع للفيلا تاني، بنلاقي بانو بلانك رايح يزور مدام ثرومبي العجوزة في أوضة المكتب، وبيقدم لها واجب العزاء في هارلين، بس باين من دخلته كده إنه مش جاي بس عشان كلمتين ذوق، ده وراه غرض تاني. وبعدها المحقق بيطلب منها تحكي له أي حاجة غريبة شافتها ليلة الحفلة، وبيقعد مع نانا ومستنيها تتكلم. وبصراحة لو الصبر ليه بطل فبلانك في اللحظة دي باله طويل بشكل مش طبيعي. وفي نفس الوقت ده أليس بتشرح إن في كذا محامي جم ويسابوا كومة ورق وكروت زي الرز، وعلشان كده مارتا بتقرر تتسحب وتخرج من الباب اللي ورا، وبتقول لأمها ما تنطقش ولا كلمة مع أي حد. بس وهي بتحاول تخلع من العمارة بتلبس في وش والت فجأة في الطرقة، وهي بتصمم إنها ما كانتش تعرف أي حاجة عن الورث. وولت بيعترف إن العيلة اتصرفت بقلة ذوق وتناحة امبارح، وده أقل واجب يتقال يا وولت بجد. وبعدها بيسألها وش كده، هل هي ناوية تتنازل عن الثروة اللي هارلين سابها لها؟ فمارتا بتقوله إن ده اللي هارلين كان عايزه، بس وولت بيقعد يجادل ويقول لها إن الوضع ده مش عدل وخطر عليكي. وفجأة بيبدأ يضغط عليها ويفتح سيرة وضع أمها في الهجرة. بجد يا ويلت حركات واطية قوي وتدل على أصلك الطيب، وبيحذرها إن الهيصة والتحقيقات بتوع الورث هيخلوا الحكومة تفتش ورا أمها، يعني من الآخر كده بيلوي دراعها وبيهددها بأهلها. وبعدها بيعرض عليها إنه يستخدم علاقات ونفوذ عيلته عشان يحميها، بس بشرط إنها تسمع الكلام وتمشي على عجين ما تلخبطوش. بس هي بتستوعب إن النفوذ والفلوس دي بقت بتاعتها هي دلوقت، وتقدر تأجر جيش محاميين لحسابها، وكده اللعبة اتقلبت عليه في ثانية. وبتقفل الباب في وشه وهو لسه عمال يحذرها ويقول لها فكري كويس في قرارك. وفي نفس اليوم مارتا بتلاقي ظرف غريب في البوسطة، ولما بتفتحه بتلاقي رسالة مرعبة بتقول إن في حد عارف هي عملت إيه بالظبط. وفي اللحظة دي بانو بلانك بيتصل بيها، بس هي بتبقى في حالة رعب ومش قادرة حتى ترد على التليفون. وساعتها رانسوم بيساعدها يفرزوا الجوابات، وبيلاقي صورة من تقرير المعمل الجنائي بتاع هارلين، وبينبهها إن الورقة دي هي الدليل القاطع، لأنها بتثبت إن الراجل مات بجرعة مورفين زيادة. بس بيقول لها إن دي مجرد صورة للتهديد، لأن الدليل الأصلي لسه محبوس في خزنة المعمل الجنائي. بس يا فرحة ما تمت. فجأة وبقدرة قادر مكتب الطب الشرعي بتولع فيه حريقة تاكل الأخضر واليابس، ولما المطافي بتوصل عشان تسيطر على النار بلانك والضابط إليوت بيلاقوا كل الأدلة، والتحقيق بتاعهم بيطيروا في الهواء. وبعدها واحد مسؤول بيصدمهم ويقول إنه كل عينات الدم والسجلات اللي في المبنى اتحرقت وبقت رماد. وبيبدأ إليوت يشرح إن الحريقة ولعت الفجر، وطبعا الحريقة دي دمرت كل الأدلة اللي كان بلانك محتاجها علشان يحل اللغز. وبعدها الضابط بيقول له إن حتى تسجيلات الكاميرات بتاعت ليلة الحادثة باظت ومش واضحة خالص، وكأن حد قاصد يمسحها.
وساعتها بلانك بيفهم إن التوقيت ده مش صدفة أبدا، وبيسأل بلهفة لو فيه أي أمل إن تحاليل دم الجثة تكون لسه موجودة. وفي نفس الوقت مارتا ورانسوم واقفين بيتفرجوا على المعمل وهو بيتحرق، وكده الدليل الوحيد اللي بيدين مارتا طار في الهوا. بس يا سيدي اللي بيبتزها لسه مخلصش، وفجأة بيجيلها إيميل فيه عنوان وميعاد علشان تروح وتستلم النسخة الأخيرة من التقرير. ورانسوم بيقعد يوز فيها ويقولها إنهم لو قدروا يخلصوا على النسخة دي هتبقى في السليم ومحدش هيعرف يمسك عليها حاجة، وهي خلاص بتتحرك بالعربية. بلانك بيقرب منها فجأة فبتتوتر وتدوس بنزين على الآخر، وبتبدأ مطاردة سريعة في الشوارع، والشرطة بتبدأ تطارد العربية الزرقاء الصغيرة دي على الطريق. وطبعا المنظر مش أكشن زي فاست أند فيوريوس، بس شغالين يعني. وعربية بلانك بتيجي جنبها بالظبط، وبيقعد يشاور لها بهستيريا عشان تركن على جنب قبل ما تخبط حد أو تودي نفسها في داهية. بس مارتا بتقدر تزوغ منهم وتدخل في حارة ضيقة، وبتهرب من عربيات الشرطة وسط المتاهة بتاعت الشوارع دي. ولكن حظهم بيخلص والشرطة بتقدر تحاصرهم، وإليوت بيؤمر رانسوم ومارتا إنهم ينزلوا من العربية ويرفعوا إيديهم لفوق. وساعتها بلانك بيفجر قنبلة وبيقول لهم إن الجدة شافت رانسوم وهو بيتسلق سور الجنينة ليلة الحفلة، وكده المصيدة قفلت عليه. وبعدين بلانك بيسألها لو رانسوم هو اللي قالها تهرب أول ما الشرطة جت، لأنه بدأ يفهم إن رانسوم بيلعب بيها زي العروسة. وهي طبعا بترد عليه بإنها بترجع في كوباية فورا، يعني جهاز كشف كذب طبيعي بس مقرف شوية. وهم رايحين القسم بيركب معاهم علشان يعرف الحكاية كاملة، وبيشبه القضية دي بالدونت اللي فيها خرم في النص لازم يفتحه، وبيقعد يشرح فلسفته إن القضية زي الدونت اللي ناقصها القلب بتاعها، وهو ده بالظبط اللي ناوي يوصله. وقبل ما يوصلوا القسم مارتا بتطلب منه يوقف العربية علشان تعمل مشوار سريع، والبرود واخدها على الآخر وهي متهمة في جريمة قتل. وبتروح ناحية الباب الخلفي لمحل تنظيف هدوم قديم علشان تقابل اللي بيبتزها في السر، بس المحل المهجور ده كان ضلمة وهدوء يخوف، وبتقعد تنادي على فران، وطبعا الجو كله بيقول إن ده فخ مرسوم. وبتمشي ورا الكراكيب اللي على الأرض لحد ما بتلاقي شنطة سودة مرمية، وبتروح ترفعها، وبعدين بتنده على خيال حد واقف في الضلمة وبتقوله إنها خلاص أخدت التقرير ومشيت. بس بتكتشف إن الخيال ده هو فران، والمسكينة متخدرة وبتموت على الكرسي، والموضوع كده قلب غم وبقى طين خالص. وفجأة الشغالة بيجيلها تشنجات، ومارتا بتلاقي ظرف أبيض مستخبي في هدومها، وفران وهي غايبة عن الوعي بتتهم مارتا باللي حصل، وبتوشوشها إن فيه نسخة تانية متشالة، وبعدها بتفقد النطق تماما، وبدل ما تهرب وتنفد بجلدها بتعمل بأصلها وتكلم الإسعاف. وطبعا الحركة الجدعة دي ممكن توديها في داهية. وفي نفس الوقت ده بلانك وهو مستني بره بيشوف الإسعاف طايرة من جنبه، وبيفهم إن مشوار السوبر ماركت ده زاد عن حده قوي. وبعد شوية بنلاقيهم هما الاتنين في المستشفى وقاعدين مستنيين أي خبر عن حالة فران. وساعتها مارتا ما بتقدرش تستحمل الضغط أكتر من كده، وبتقرر إنها تعترف بالحقيقة وكل اللي حصل لهارلين. بس بلانك بيوقفها وبيقولها إن الرانسوم خلاص انهار واعترف للبوليس على كل حاجة، يعني باختصار كده بوخ عليها اللحظة. وهنا هي بتقرر إنها مش هتستخبى تاني، وهتروح تواجه عيلة ثرومبي بالحقيقة في وشهم. وبتقول لبلانك إنها سابت رقم تليفونها عشان يطمنوها، يعني لسه قلبها أبيض ومهتمة رغم كل المصايب دي. وهو بقى بيخطط يجمع العيلة كلها في البيت عشان خلاص وقت كشف المستور جه، سواء هم جاهزين أو لا. وهم في الطريق مارتا تحكي لبلانك عن اللحظات الأخيرة لفران، وحوارهم كان كئيب لدرجة تخلي منظر المطر برا يبان مبهج. وبيرجعوا القصر يلاقوا ريتشارد ووالت مستنيينهم، والجو كان مشحون ومتكهرب على الآخر، كأنك قاعد على أعصابك بجد. ميج بتروح لمارتا وبتعتذر لها وهي بتعيط على خيانتها ليها، وبيحضنوا بعض. بس طبعا المسامحة مش سهلة بعد كل اللي شافوه الأسبوع ده. وفجأة مارتا بتقول إنها عرفت مكان تقرير السموم المستخبي، والفكرة بتيجي في دماغها زي البرق، وبتقوم مادة إيدها جوه ساعة قديمة
وتطلع الورقة. وده فعلا أكتر مكان محدش يتوقع يلاقي فيه ورق طبي. وبعد ما بتدي التقرير لبلانك بتقعد تتريق على مهاراته في التحقيق، يعني حتى وهي غرقانة في المشاكل برضو قادرة تقصف جبهته. وبتدخل الصالة وتواجه عائلة ثرومبي وبتقولهم إنهم طول عمرهم كويسين معاها، وطبعا دي أكبر كذبة في الفيلم كله، ولسه هتبدأ تعترف بكل حاجة. بلانك بيدخل في اللحظة المناسبة ويخليها تسكت، وبيبدأ يقلب على العيلة كلها وبيهزقهم وبيوصفهم بأنهم شوية جوارح جعانين. وأخيرا في حد نطق باللي كلنا بنفكر فيه، والغريب إن أغلبهم حتى ما كسفوش على دمهم ولا بان عليهم الضيق. وبيعلن قدامهم إن مارتا مش هتتنازل عن مليم واحد من الميراث. وطبعا الخبر ده نزل عليهم زي الصاعقة وبوظ العزومة واللمة دي خالص. وبعدها بلانك بيقرر رسميا إن الوفاة كانت انتحار وبيقفل القضية خالص. ودي بتبقى صدمة للكل وبتقلب موازين القعدة وبتسيب البيت كله في حالة ذهول. وساعتها بيطلب من واجنر إنه يخرج العيلة دي كلها برا البيت عشان جه الوقت اللي الكبار يتكلموا فيه. وقصده بالكبار يعني أي حد مش من عيلة ثرومبي. وأول ما الصالة بتفضى بلانك بيبدأ يشرح نظريته بتمثيل غريب عن الدونتس، والواضح كده إن الراجل ده كان ميت من الجوع ونفسه في حاجة حلوة، وبيسأل هو ليه في حد أجره عشان يحقق في القضية قبل ما الوصية تتفتح أصلا. وتوقيت زي ده بيبين إن الموضوع فيه تخطيط وترتيب من حد دماغه سم، وبيستنتج إن المجرم الحقيقي كان عارف بالظبط إيه اللي مكتوب في الوصية، وكان بيلعب شطرنج وبيرسم لكل ده في الوقت اللي الباقي فيه تايهين ومش فاهمين حاجة. يعني الدافع كان بسيط، وهو إنه يلبس مارتا التهمة عشان تتحرم من الميراث والفلوس تفضل ليهم. وحركة زي دي متوقعة جدا من ولاد الأكابر اللي زيهم. ومارتا هنا بتقول إن يمكن فران هي اللي كانت بتبتزهم، بس بلانك بيوضح لها إن فران كان آخرها شوية فلوس ومستحيل تورط نفسها في تهمة قتل. وبيروح يقعد على كرسي السكاكين المشهور عشان يقول الحل الأخير للقضية. وفي لقطة درامية ومرعبة شوية بيبين فيها شخصيته اللي بتحب المنظرة، وبيعلن إن في شخص واحد بس هو اللي مذنب بجد، ونيته كانت سودة من البداية. وفجأة كده الجو في المكتبة بيقلب وبيبقى تقيل ومقبض. وفي اللحظة دي رانسوم بيوصل مع الشرطة، ومارتا بتشكره إنه اعترف بالحقيقة، بس هو لسه ما يعرفش إن اللعب التقيل لسه هيبدأ حالا. وبلانك بيبص في عين رانسوم بكل ثقة وبيسأله هو ليه أصلا عين محقق خاص من ورا الكل من البداية. وبعدين بيرجع بينا بالذاكرة لليلة الحفلة، وبالتحديد اللحظة اللي حصلت فيها خناقة كبيرة قوي بسبب الوصية. ساعتها هارلان فجر القنبلة وقال إنه هيحرم العيلة كلها من الميراث وهيدي كل حاجة لمارتا. وطبعا رد فعلهم كان زي ما انتم متخيلين كده بالظبط. ورانسوم ساعتها فقد أعصابه وقال على جده إنه تجنن عشان هيدي ثروة العيلة للممرضة. ودي بتبقى الحالة المعتادة لما عيل غني وفاشل بيحس إن الحنفية هتتقفل عليه. بس هارلان متهزش وفضل عند قراره، وده خلى حفيده يديله تحذير أخير مليان غل وكره. وبلانك بيوصف إزاي الواد خرج من البيت وهو قايد نار وركب عربيته وطار بيها في نص الليل من كتر الغضب. بس هو ما بعدش كتير ولف بالعربية في وسط الغابة وقرر يرجع للبيت تاني عشان يخلص مصلحته. وبعد ما استخبى من كاميرات المراقبة قدر يتسلق سور الخشب ويتسحب لجوه البيت من غير ما حد يحس بيه خالص. وبيكتشف بلانك إن الخطة كانت إنه يبدل الأدوية ببعض عشان الجرعة تكون زيادة وتموته. يعني ما كانش مجرد بيسرق فلوس، ده كان فاكر نفسه هو اللي بيمشي الأقدار. وعلشان في قانون بيمنع القاتل إنه يورث، فلو مارتا هي اللي تسببت في موت هارلان كل الورث ده هيرجع للعيلة تاني وكأن شيئا لم يكن. وعلشان كده بدل السوائل وسرق الترياق عشان يضمن إن مارتا ما يبقاش قدامها أي طريقة تلحقه بيها. وفي اللحظة دي مارتا بتستوعب إن غلطتها اللي كانت فاكرة إنها عملتها في العلب هي اللي صلحت الجرعات اللي كانت متبدلة أصلا. وبيتأكد بلانك إنها فعلا أدته الدواء الصح، لأن اللي حصل إن التيكت اللي على العلب نفسه هو اللي كان ملعوب فيه. وبيوضح إن رانسوم لزق تيكيتات تانية على العلب اللي شبه بعضها عشان يخليها تتلخبط
وتديله جرعة غلط تموته. بس هي عرفت الدواء الصح من شكل وقوام السائل نفسه، وده لأنها بصراحة شاطرة جدا في شغلها وعارفة بتعمل ايه. يعني هي ممرضة شاطرة ومشت ورا إحساسها وخبرتها بدل ما تمشي ورا العلب اللي كان ملعوب فيها. وده معناه إن هارلان كان زي الفل وما فيهوش حاجة، ومات بإيده هو بس عشان يحميها. تخيلوا ضحى بنفسه عشان جريمة أصلا ما حصلتش. وبعدها المحقق بيحكي ازاي الجدة الكبيرة شافت مارتا وهي برا وافتكرتها رانسوم بسبب الضلمة اللي كانت في المكان. ولما الخيوط كلها بتتربط ببعض بيبان انه رجع تاني بعدين عشان ياخد العلب اللي بدل تيكيتاتها دي ويداري وراه أي دليل. ده حتى أجر بلانك من غير ما يقول هو مين عشان يضمن ان في حد محترف هيقفش مارتا. يعني خطة قلبت عليه في الآخر ولبسته هو. وبيشرح بلانك ان رانسوم ما راحش الجنازة عشان يلحق يقلب المكتب ويدور على العلب اللي كانت ناقصة دي، بس هو ما كانش لوحده زي ما كان فاكر. وبنشوف فلاش باك بيبين ان فران قفشته متلبس وهو بيلعب في شنطة الأدوية. وبعدها بشوية فران قدرت تجيب تقرير الطب الشرعي عن طريق حد قريبها عشان تعرف هو كان مخبي ايه بالظبط. وقامت بعتت جواب تهديد وابتزاز لرانسوم، وطبعا هو لما عرف الخبر ده الدنيا سودت في وشه وما عرفش يتصرف. لكن الغريبة انه حس براحة بعدها، لأن التقرير أكد إن هارلان ما كانش في جسمه أي مورفين، وده معناه إن مارتا هي اللي مذنبة. فكانت خطوته اللي جاية إنه يحرق التقرير ده ويخلص منه عشان يفضل كسر عينها ومخليها تحت طوعه. وهو قاعد في البار استوعب إن مارتا بريئة وما غلطتش في الدواء، فقرر ساعتها إنه يلبسها قضية قتل بالعافية، وقعد يخطط ويوزها عشان تتمسك بالورث عشان يضمن إن البوليس لما يدور يلاقي عندها دافع قوي يخليها تقتل. وعشان يداري على جريمته بيروح يحرق مكتب الطب الشرعي كله باللي فيه عشان يمسح أي سجلات رسمية ممكن تفضحه. وبعدها بيبعت إيميل تهديد لمارتا من غير ما يكشف هويته، وده عشان يجرجرها لمصيدة عامل هالها في المحل بتاع غسيل الهدوم. وساعتها فران بتروح تقابله هناك عشان تواجهه بموت الراجل العجوز. بس يا فران مفيش حد عاقل يقابل قاتل في مبنى مهجور لوحدهم، دي أول قاعدة في بي قضايا يعني. وفجأة بيهجم عليها وبيجهز جرعة مورفين قاتلة عشان يخلص عليها خالص وينهي الليلة دي. وبيحط تقرير السموم في المكان ويحرق الأدلة، وهو راسم في خياله إن البوليس هيجي يكبس على مارتا وهي واقفة فوق الجثة. بس الخطة بتبوظ منه والرياح بتيجي بما لا تشتهي السفن لما البوليس بياخده هو للتحقيق قبل ما يلحق يشوف نتيجة اللي عمله. وفي اللحظة دي مارتا بتفهم أخيرا إن كلمات فران وهي بتودع كانت قصدها تشاور على اللي هجم عليها. وساعتها بلانك بيعلن إن فران لسه عايشة ومستعدة تشهد عليه. وطبعا شكل رانسوم وقتها كان منظره يفطس من الضحك، وده بيبين قد ايه هي اختارت تنقذ روح إنسانة حتى لو الثمن إنها تخسر الورث والثروة اللي كانت هتاخدها. وفجأة موبايلها المكسور بيرن وبترد عليه قدام كل اللي قاعدين في الصالة بمنتهى الثبات، وبتقول للكل إن فران فاقت وبدأت تتكلم. كش ملك يا حيلتها، راحت عليك يا ابن العز. وبعد ما اللغز كله اتفك بلانك بيدي إشارة للبوليس عشان يقبضوا على القاتل ويخلصونا منه. رانسوم بيبدأ يبهدل مارتا ويشتمها عشان خدت الورث اللي شايفه حق عيلته. يعني الصراحة بجاحة غريبة الواحد. خلاص بيفصلوا له بدلة السجن، بس بلانك بيقصف جبهته وبيفكروا إن هارلان أصلا شاري البيت ده قريب. يعني قصة بيت العيلة والأجداد دي بلح وما بتتخنش على حد. وبعدها بيقعد يتريق على طريقة كلام المحقق وبيتنطط عليهم وهو بيسألهم ايه الدليل اللي معاكم اصلا. وساعتها من كتر ما هو فاكر نفسه فوق القانون بيعترف عيني عينك انه قتل فران، وفاكر ان شوية محاميين غاليين هيطلعوه منها قبل الغداء. وبيفضل يهدد في مارتا ويحدف عليها كلام زي السم، والبوليس بيحاصره عشان يكلبشوا اخيرا. وفجأة مارتا بترجع في وشه بالظبط، وده في عالم الفيلم ده معناه ان في حد هنا بيكذب كذبة بجد. والضباط بيفهموا فورا حركة مارتا دي معناها ايه، والخطة نجحت أحسن ما أي حد فيهم كان يتخيل بكتير. وبتكشف إن فران ماتت فعلا وإن الأخ
لسه معترف حالا بجريمة قتل قدام كل الناس اللي في الأوضة. وبمنتهى الهدوء بلانك بيوضح الواضح ومستمتع بذكائه، لأن حتى المحقق العبقري زيه بيقدر قوي اللحظات اللي المتهم بيلبس فيها نفسه بغبائه. وساعتها رانسوم بيبدأ يستوعب الصدمة وبيركز إنه اتضحك عليه من أكتر شخص كان فاكر إنه أذكى منه. بجد يا عيني على الحظ، بس طبعا مش هيستسلم بالسهولة دي. وفجأة بيسحب سكينة من العرض وبيجم عليها بكل غله عشان يخلص عليها، وبيروح غارس السكينة في صدرها قدام الكل والناس واقفة مرعوبة. وكده خلاص الراجل أخد ختم الشرير الرسمي وباع القضية. لكن المفاجأة إنه السكينة بتطلع لعبة وبلاستيك، وأتاري هارلين ما كانش مؤلف قصص غموض من فراغ، ده كان عامل حسابه في كل حاجة. والشرطة بتمسكه بسرعة وهو مذهول ومش مصدق إن السكينة طلعت في شنك. وبصراحة خسارة فيك البلوفر الشيك ده تروح بيه السجن. وبعد شوية ليندا بتلاقي جواب مستخبي من هارلين في المكتب، ورسالة أخيرة واضحة وصريحة كان كاتبها ليها هي وبس. والشرطة بتاخده مكلبش وبيمشوا بيه برا البيت، والفيلا اللي كانت عز بقى حالها يصعب على الحجر وراحت هيبتها. وريتشارد بيفضل يزعق قدام عربية البوكس، وباقي العيلة واقفة بتتفرج على سمعتها وهي بتضيع وتترمي في السجن. وفي نفس الوقت ليندا قاعدة بتشرب سيجارتها في البلكونة وبتقرأ الجواب، والكلام اللي فيه هيشقلب حال جوزها تماما. وعلشان الجواب كشف إن هارلان كان عارف بكل بلاوي ريتشارد وخيانته، ودي كانت أحلى هدية وداع بعتها له من الترب. وبتبص لجوزها بصه مرعدة وكأنها بتقوله أنا عرفت كل حاجة. والسكوت اللي في البلكونة ده كان أصعب من أي زعيق. مارتا بتسأل المحقق هو عارف إمتى إنها كانت متورطة، وحقها تسأل الصراحة بعد ما قضت الأسبوع كله عاملة فيها مساعدته. وبعدها بينوا بيقولها إنه شاف نقطة دم صغيرة قوي على جزمتها من أول مقابلة، وهو الراجل ده عينيه صقر وما بيفوتوش الهفوة. وبيبدأ يمدح في أصلها وإنها كسبت الليلة دي كلها عشان هي إنسانة نظيفة مش تعبان زي باقي العيلة اللي بياكلوا في بعض. وقبل ما يمشي بيقولها تمشي ورا قلبها في اللي هتعمله مع قرايبه الطماعين، وهو بقى هيروح يشوف حاله بصهره المميز ده. وبتبص لصورة هارلان ورانسوم بيتسحل ورايح السجن، وتحس إن الراجل العجوز ميت وهو راضي ومبسوط بالمنظر ده. وبيرموا رانسوم في البوكس والتحقيق بيخلص رسمي، ومعاه بتخلص أحلامه في إنه يلمس حتى عربية واحدة من العربيات الغالية. ومارتا تطلع في البلكونة بتاع القصر اللي بقى بتاعها قانونا، يعني نقلة نوعية في السكن ما كانتش تحلم بيها. والعيلة كلها واقفة تحت بتبصلها وهم مذهولين، ومن أصحاب البيت بقوا هم اللي برا البيت في أقل من يومين، وبتبصوا عليهم من فوق بنظرة استحقار وهي بتشرب من الماج بتاعها. والكلمتين اللي مكتوبين عليه بيلخصوا الحكاية كلها: بيتي وقوانيني وقهوتي.